أسعد الله أوقاتكم بكل خير متابعيني ومشاهديني الكرام على جميع المواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك جروب طبخات الشيف عامر، وأيضا على قناتي الأولى على اليوتيوب الشيف عامر، وقناتي الثانية نسيونال أسيريان فود الشيف عامر، على الانستغرام والتويتر أيضا والجوجل بلاتس الشيف عامر. اليوم سوف نقدم لكم وصفة لأن الكثير من الأصدقاء والأحبة طلبوها من عندي، وهي وصفة تنفع للسعال وايضا للربو. طبعا معايا الدكتور سامي الانصاري. اليوم سوينا احنا هذا الفيديو حتى تستفادون من احبتي المشاهدين، ان شاء الله تنفعكم وتكونون بصحة وسلامة. وياكم الدكتور سامي الانصاري. طبعا اذا تقدرون ايضا تشتركون بقناته على اليوتيوب سامي الانصاري برلين. سامي الانصاري برلين. اهلا وسهلا بك دكتور. يا مرحبا يا مرحبا. طبعا راح نشرح لكم على المواد المطلوبة. بعد ما راح تشوفون موادنا جدا بسيطة أو متوفرة بكل بيت عراقي أو كل بيت موجود هذه المواد، وإن شاء الله تستفادون منها وتعملوها وتكون صحية بالنسبة لكم. راح أراويهم الدكتور المواد المطلوبة للوصفة، راح يشرح لكم عليها الدكتور سامي الأنصاري. تفضل دكتور. أعزائي المشاهدين، هذه الخلطة بسيطة جدا ونافعة جدا، وهي مجربة منذ عشرات السنين بالنسبة لعائلتنا التي تمارس هذه العلاجات. المواد المطلوبة هي الحبة السوداء. راويها بالفيديو، خلي يشوفوها مشاهديني دكتور بدون زحمة عليك. هذه هي الحبة السوداء، وإذا حبيتوا تسمى حبة البركة أيضا. عفوا هذا شكلها موجودة بأوروبا ومكتوبة عليها الحبة السوداء أو حبة البركة، وبالإنجليزي أيضا أو بالألماني هذا أيضا الكتابة إذا حبيتوا تشتروها من المحلات التركي أو العربي. تفضل دكتور. أهلا وسهلا. بعد المواد هي تتألف من الحبة السوداء والعسل، العسل الطبيعي. هذا هو العسل الطبيعي. من الممكن أن تستخدمون أي نوع من أنواع العسل الطبيعي، هو نافع. هذا أيضا عسل طبيعي، من الممكن نستخدم هذا أو الاثنين مع بعض. يعني هو بشكل عام هذا عسل من نوع العسل الأسود. أما بالنسبة إلى هذا العسل الأبيض الذي يحتوي على شمع العسل، فهو مفيد أكثر من بقية العسل، لأنه شمع العسل مفيد للجهاز التنفسي، والخلطة هي لها علاقة بالجهاز التنفسي، خلطة خاصة بأزمة التنفس التي تسمى الربو والسعال الشديد أيضا أو السعال المستمر. يعني من الحبة السوداء والعسل، هذا أيضا هو العسل. والآن نبدأ بالتحضير، تحضير الخلطة، وهي سهلة التحضير. هذه هي الحبة السوداء. الكمية اللي وضعتها دكتور شقد؟ وضعنا 100 غرام من الحبة السوداء في الطاحونة، طاحونة القهوة، وسوف نطحنها الآن بشكل جيد. نطحنها جيدا طبعا متابعيني ومشاهديني الكرام حتى تصبح شكلها مثل الشكر الناعم أو مثل الملح. الآن أصبحت الحبة السوداء باودر ناعم جدا كما ترون بالفيديو، كما ترون في الفيديو. نعم دكتور. بعد ذلك رح نأخذ من الحبة السوداء مقدار 4 ملاعق كبيرة مال أكل، كبيرة، أو كل 100 غرام ننزلها في الإناء. أصبحت كاملة، مطحونة وكاملة. هذه هي الحبة السوداء بكل بساطة. انظروا إليها، مطحونة باودر. نضيف عليها العسل
ملاعق العسل. طبعا الوصفة جدا سهلة وبسيطة جدا وصحية. سهلة وبسيطة، ومن الممكن تحضيرها بالبيت، وحتى تخزينها في المطبخ، واستخدامها في حالات السعال والربو. علاج للسعال والربو، علاج جيد جدا. نبقى نضيف هذا العسل، طبعا من أي نوع من أنواع العسل، على شرط أن يكون عسل حقيقي أو طبيعي بالأحرى يعني. طبيعي. نعم، هذا طبيعي، عسل طبيعي. هاي لحد الآن وضعنا احنا ملعقتين أكل كبيرة مع 100 جرام، وهذه الملعقة الثالثة. من الممكن أن نضيف كمية أخرى من العسل، لا يهم هذا. العسل مفيد جدا وأيضا صحي، مو دكتور؟ صحي جدا ومعالج للسعال، يساهم في معالجة السعال. والآن نحن نمزج هذا العسل مع الحبة السوداء. طبعا الآن أصبحت الحبة السوداء مع العسل متجانسة جدا. هذا الشكل. من الممكن إضافة العسل أكثر، من الممكن. الآن أصبحت جاهزة. بالنسبة للكبار والصغار، من الممكن أن يتناولوا ملعقة واحدة صباحا وملعقة واحدة مساء قبل النوم. ملعقة كوب الشاي، هذه الملعقة المتوسطة، مو كل هذا علاج لأزمة التنفس الربو، وتستخدم لعدة شهور. سوف يستفيدون منها بالتدريج بالنسبة للربو. أما بالنسبة للسعال فهو سوف يؤثر بشكل تقريبا فوري. يعني يعالج، قصدك دكتور؟ يعالج السعال. نعم، أي. مثل السعال الديكي أو السعال أي بالضبط، السعال الديكي، السعال الشديد، السعال مع البلغم أيضا ممكن جدا. شكرا يا دكتور. عفوا، احنا هسه الآن نقدر نوضع هذا الخليط في نفس الشيشة اللي أخذنا منها العسل. نعم، نفس العلبة. والآن اكتملت الخلطة، من الممكن يعني تناولها. طبعا أنا والشيف عامر الآن تناولنا كل واحد من عندنا ملعقة كوب متوسطة، وأعطينا لغيرنا الذي يحتاج هذا الخليط من العسل والحبة السوداء. هذا يعتبر علاج جيد جدا مجرب لأزمة التنفس والسعال الشديد. هذا جيد جدا، حتى السعال الديكي. وهي خلطة بسيطة ونافعة ومجربة منذ سنوات طويلة. أهلنا يعالجون بهذه الخلطة المصابين بأزمة التنفس. أهلا وسهلا بكم ومرحبا. طبعا متابعين الكرام، وضعناها بنفس العلبة اللي كان بها موجود عسل، وهذا العسل أيضا متوفر في سوبر ماركت الريفة في أوروبا، وطبعا أكو عليه تاريخ الإنتاج. وهذه الوصفة تقدرون تضعوها في أي مكان، بس يكون مكان ما متعرض للشمس، حتى الوصفة تبقى عندكم فترة طويلة، أكثر من 6 أشهر دكتور، صح؟ أي أكثر من 6 أشهر أو سنة. تقدرون تتناولون وتعملون أيضا بكميات كبيرة. إذا حبيتوا تزيدون هذه الوصفة، تزيدون المواد، أي نوع من العسل، وأي نوع من العسل يعني المتوفر عندكم. إن شاء الله تكونون استفادتوا من هذه الوصفة متابعيني، وإن شاء الله دوم الصحة والسلامة للجميع، ودمتم برعاية الله وحفظه. وانتظرونا بوصفة جديدة، وإن شاء الله تكونون تعملوها أو تكونون بأتم الصحة والعافية وتستفادون منها.
خلصت عندنا الوصفة متابعيني الكرام، وشفتوا تابعتوا طريقة العمل. إن شاء الله تعملوها وتكونون بأتم الصحة والعافية. وشكرا لك دكتور. ممنون بكل سرور. هذه الوصفة لمعالجة أزمة التنفس حتى عند الأطفال وطلاب المدارس وكبار السن، من الممكن أن يستخدمون خلطة العسل والحبة السوداء لمعالجة الربو، أزمة التنفس والسعال الشديد، وأيضا السعال الديكي والبلغم أيضا دكتور، صح؟ والبلغم. إن شاء الله تكونون بأتم الصحة والعافية متابعين. إذا أردتم أن تنظفوا البلغم جيدا، من الممكن أن تضيفوا إلى هذه الخلطة ملعقتين من لبان الذكر. لبان الذكر في العراق يسمونه العلك المر، يطحن ويخلط، ينظف البلغم تنظيفا جيدا. ولا تستغربوا إذا رأيتم أن البلغم يخرج بكثرة، هذا هو عملية تنظيف. لمدة أسبوع تقريبا سيتوقف البلغم عن الظهور عند المريض. إن شاء الله. مع التحيات. إن شاء الله تكونون بأتم الصحة والعافية، وانتظرونا بفيديو جديد. وشكرا لك دكتور. أهلا بكم. إن شاء الله ينتظرونا بفيديو جديد آخر. نشكرك. ولا تنسون اشتركوا بقناته على اليوتيوب سامي الأنصاري برلين حتى توصلكم الكثير من الفيديوهات. وإذا حبيتوا أي وصفة أو أي علاج تحبون اكتبوا لنا. الدكتور باقي عندنا بعد كم يوم حتى نقدر نوفر لكم الوصفات اللي أنتم تطلبوها ودمتم برعاية الله. رقم تليفوني الواتساب والفايبر 00496176522612. بكل سرور أستقبل مكالماتكم التليفونية واستفساراتكم الطبية بكل سرور. وشكرا للشيف عامر صاحب الاقتراح في استضافتي إلى مدينة فرانكفورت التي يعيش فيها، وإن شاء الله نراه بألف خير. الصديق الزميل الأخ الرائع الشيف عامر. تسلم لي دكتور. وإذا حبيتوا أنتم رقم التليفون موجود، تقدرون من خارج العراق تضعون 0049 وتتصلون بالدكتور مباشرة على الواتساب والفايبر. وإذا حبيتوا أيضا تكتبوا له، أو إذا عندكم إشاعات أو عندكم أي صورة خاصة بكم بالأمراض اللي أنتم تعانون من عندها، يقدر الدكتور يشرح لكم وينطيكم الخلطة اللي راح تستفادون منها إن شاء الله. ودمتم برعاية الله وحفظه، وانتظرونا بفيديو جديد راجع لكم قريبا. وهذه كانت الخلطة واستخدموها، أنصحكم، جيدة جدا. تحسون بالبداية شوية حرقة بالبلعوم، بعد ثواني ولا تشربون أي مي وراها، تحملوا لبضع ثواني، دقيقة أو دقيقتين، راح تشوفون هذا العلاج فعال جدا. مع السلامة بفيديو جديد، وانتظرونا إن شاء الله. إلى اللقاء.